عليكم الغزالات ديالي، مرحبا بكم على القناه. اليوم نهار زوين الصراحه. اليوم شنو؟ اليوم الاربعاء. دونك الاربعاء غادي نمشي ندير جوله قصيره في اكسيون. نقدر ما نكملش، يعني ما نصورش لكم بزاف حيت ما عنديش الوقت صراحه، مزروبه غادي نمشي ندير لي كورس. المهم الا كانت شي حاجه جديده غادي نصورها لكم، سينو غادي نطرح لكم واحد السؤال كنتمنى انكم تجاوبوني. كل وحده تقول لي شحال عندها من عام، بغيت نعرف المتتبعات ديالي واش عندهم نفس السن بحالي. هنا اول حاجه كاينه دي بروموسيون في هاد لي جيل دوش اكس ديال الرجال 1.49€. كاينه ديفيرون موديل، وهنايا كاينه دي برودوي ديال الشمس 2.95€. سبراي سولير هاد لا مارك زينوفا، لا مارك كتباع عند اكسيون راها معروفه، هذا ديال الوليدات الصغار. هنايا كاينه لي شامبوان سيك باتيست داير 2.69€. اون بروس دي ميلون جو بونس ما بقاوش ما بانوش ليا هنايا، كانوا دايرين 1.89€. لي بومب دو بان 1.69€. وهنا لي بغوم عمرني ما جربتهم الصراحه حيت ما كيعجبونيش اصلا. ديال فيكتوريا سيكريت راه كتمشي راه غير الشنعه، الريحه ديالهم كتمشي دغيا. وهنا هاد لو سوان ديال لابو 1.89€. جو بونس كاينه واحد الالوي فيغا وواحد هذا جديد، هذا الزرق هذا حتى هو الو فيغا وفيه النعناع المونطول. هنا كاينه لي جيل دوش طايتي 1.29€. وهنا الشامبوان 1.95€. ديال هاد لي ميغوار في لو نوار الصراحه ما لقيتش لو بري، الا لقيتها في شي بلاصه غادي نقولها لكم. هادو كيجيو زوينين في لا ديكوراسيون ديرهم في الحيط. ريفاج في هاد لي فاز ا ريلييف اون بورسلين 11 سنتيمتر 1.62€. كاينين في الالوان، كاينه في الغوص، في الخضر، في الابيض، يونا فريمون لو شو. كذلك هادو جابوا الكري ديال هذا 1.89€. اليوم هاد الغيون هذا عامر كما كتشوفوا، حتى هاد لي فاز اللي كيكونوا ترونسبارون. كاينين هادو البيسيكليت هادي ما عرفتش الثمن ديالها، مي صراحه كانت كتبان ليا في لي فيديو كبيره، ما عرفتش واش نفس الموديل ولا لا. صغيره هكا فيها ان بو زوينه الصراحه. كذلك كاين هاد لي بلونط هادي صغيره ديال هاد لي فاز، كاينه في الخضر وفي الغوص 3.99€. هاد لو طابلو هذا كادر فوتو اونفون 2.85€. كاينين فيهم شكيلات غيبانوا لكم اللور. كاينه هاد لي بواط هادو 1.99€ الصغيره اللي كيتسدوا بهذا الشكل، وكاينه 3.49€ متوسطه، كاينه في الغوز في الكحل، والكبيره كدير 4.99€. فنين. اخيرا الجديد البنات، هاد لي تيغوار هادو ما لقيتش الثمن، جو بونس غادي نسول وغادي نقول لكم زوينين. كاينه غير في اللون الاسود فن. كاين العوده ديال هاد لي بلاطو من الصغير للكبير، هادو كذلك اللي كانوا خرجوا هادي شي اون سيمين ابوبري، حتى هما ردوهم دابا. وكاينه هذاك الموديل وقف فيهم بزاف، الاسمنه ديالهم كيبانوا وديجا معروفين. جديد في لي بلاطو البنات هذا ب 4.33€. كانوا دايرين غير لوفال ديالو ودابا خرجوا الداير بطبيعه الحال. بالنسبه لهاد لو بلاطو ابواني راه اون ميتال وفيه 34 سنتيمتر، وكاينه غير في لاغجونطو كما كتشوفوا. الصراحه زوين هذا. انا ما وقع ليا ليه والو البنات، يعني هادو راه ما تيتغسلوش ولا غسلتهم كتمسحوهم سور لو شون، ما خرجش الماء يبقى فيهم نهائيا. وهاد الغلط كيديروه بزاف ديال البنات. عرفتي غنوريكم ديالي باقي جديد، كنحط فيه هكا غير لابيرو شي حاجه هكا البريزونطاسيون. هذا داير 4.33€، راه حطوهم دابا. كذلك هاد لي لومب ليد اللي ما عندهمش الخيط، جابوا الكبيره ديالهم ب 6.49€، حتى هما فيهم الالوان، وهادو الصغيورين ديالهم. تقريبا كاينه هاد الموديل هذا ب 9.95€. هذا كيحمق. كذلك في هاد اللون في الصفر. اريفاج في هاد لي باني 2.39€. الصغيره ب 1.79€، متوسطه 2.39€، والكبيره 3.99€. دايرين هكا مغشين من الداخل بالثوب، غادي يبانوا لكم. كاينه في الابيض، والكبيره هذه مربعه. المدرسه راه حطوا بزاف ديال لي زارتيكل، دونك البنات اللي عندهم وليدات وبغاو يشريو داكشي ديال ليكول راه كاينه بزاف ديال لي زارتيكل. لو سيت ديال لي فاليز من الصغير للكبير. شوفوا الكبيره قداش قدها قد سخط الله، عندها دي غولات على 30.95€، وهذيك الصغيره 19.95€. ما كاينش شي حاجه جديده، دونك غير داكشي اللي متعودين عليه. كما كتشوفوا لي غيون عندنا هنايا دائما عامرين تقريبا. كاينه هاد البلاطو هذا في الدوغي، وكاينين هاد لي بلاطو هذا اللي سولتوني عليه بهم 7.49€. كاينه هاد اللون وهاد اللون، هادو زوينين ديروهم هكا في الكوزينه ولا سبريزونطيو فيهم شي حاجه. وهادو 4.49€. هاد لي فوتو فور
جديد في لي فوتو فورفوي هكا ديروا فيه الشميعات. كاينه في لارجونتي وكاينه في لو دوغي، ها هي غتبان لكم هنايا فنين. دايرين 2.99 €. الدوغي زوينه بزاف، حيت هذا الموديل تمشى ليهم ديال هادو اللي كانوا داروا اي دوكو خرجوا فيهم حتى لي فوتو فور زوينين صراحه. 2.99 €. جيت هاد الايام وما صورتش لانني كنت مزروبه. 1.49 €. خصكم تعرفوا في ميزون دو موند كيتباعوا بحالهم دايرين وكيتباعوا 3 € كلك. انا راه عندي هادو دايرين 1.49 €. سوا فيهم هاد الوريقات هادو، سوا فيهم هاد اللعيبات هادو. شنو اخر شفت هنايا؟ شفت هادي اللي دايره 2.99 €. كذلك كاين هادي 2.92 € بواطه كحله. شفت شي حاجه اخرى عليها رجعت انا. هادو ديال وليدات صغار ديكورو بهم لا شومبر 2.99 €. كاين هذا الموديل وكاين هذا انتيغليغ. هنا دي نوفوتي في لي باني. كاينين هاد لي سيت دو طابل اللي دايرين 1.95 €، والاخرين 2.69 € معروفين. وكاينه هاد لي لونتيرن 1.99 €، هادو زوينين. وهادو 5.95 €، هادو 3.79 €، والكبارين 8.79 €. فنين. السوق ديال هاد لي كوبيل 1.99 €، ولي طاس دايرين لي موك دايرين 1.99 €. فيهم ديفيرون موديل. هذا زوين. فيبر بومبو دايرين 3.99 €. هادو هما لي موديل اللي كاينين. كاين هذاك الخضر. لي باربيك كاينه هذا ب 6.99 € سومي اوفير، وكاينه هذا ب 9.95 €. كاينه هذه 15.95 € وهذا 9.95 €. اريفاج في هاد لي زاسيت 1.39 €. كاين هادو ب 99 سنتيم جديد في لي طاس. كاين دي ريدو بور دوش 4.99 €. هاد لي كروشي ديالهم دايرين 4.99 €. الموديلات هادو كاينه هاد ليطاجير 3.49 € اللي كتلصق. نوفوتي كاينه هاد لو سان ليكيد دو رانساج 4.49 €، وفيه يطرو ماكسي باك. زيبونج ماجيك ديال مسيو بروبر 2.99 €. هادو كيحيدوا لي طاش من الحيط اولا شي موبل ما بغاوش يتحيطوا ليكم. هادو زوينين البنات، مجرباهم ومعاوده مجرباهم. كذلك هاد لا مارك سباركو راني خديت منهم جوج. هذا كينيطوي مزيان البنات، دايرين غير 72 سنتيم. وهذه راه مارك اللي معروفه اون ميكرو فيبر. ريفاج كبير في هاد لي بواط ترانسبارونت، هادو اللي ديروهم لونجمون د الحويجات اللي ما كتلبسوش ديال الوليدات، لي جوي. كاينين اللي عندهم الغطاء الغوص بحال هادي، وكاين الكحل. ما غاديش نقول لكم الاثمنه لانهم كاينين بزاف. مثلا شوفوا كي دايره زوينه. هادو اللي كيكونوا قصيصرين ولكن عراضين في لا لارجور عراضين بحال هادو الحجم الصغير. هادو يمكن 2.69 €. هادو في الالوان كاينه في الخضر في الزرق في الغوز. هادو حتى هما في الالوان، هادو كبارين. هاد لي تيغوار بلاستيك 6.49 €. فيه 3 ديال لي تيغوار ترانسبارون. القدام ديالهم 6.49 €. ساك دو رونجمون سو فيد 99 سنتيم. كاينين فيهم الاشكال كما كتشوفوا ديال التنظيم البنات اللي دايرين 4.95 €. ساك دو رونجمون بلوس بوش سو فيد. كاين غير هاد اللون هذا. لي زيطاجير 3.49 €. اليوم جيت على هادو، ما كنتش كنلقى الدوري، لقيت واحد هو اللي خديته البنات. راهم حطوهم هاد لي سوبور اللي كنحطوا فوقهم هاد القريعات هادو اللي كندير فيهم العصير اولا الماء. داير 1.48 € اون بليس، راه كان داير 1.98 €. وهاد الاناناسه هادي دايره 4.98 €. هنا كاع دوك سميتو اللي عندهم 88 سنتيم 99 98. كاين هذا الموديل هذا. المهم كاينه فريمون لو شوا. كاينين هادو 99 سنتيم، ولتحت كما كيبان لكم كاينه لو شوا في لي باي. موديل ديال لانج دو لي مكتوبه فيه هوم ستايل في الخضر هكا ديال هاد الوقيته هادي فن كيحمق. لي طابي دبان باقيين هادو ب 4.99 €، وكاينين هادو ب 7.95 €. اوتيل رويال طابي دبان 50 في 80. كاين بقى غير هاد اللون هذا. دوش نيفيا جيل 250 ml داير 1.59 €. هذا هكا للصيف. هاد لي جيل دوش ديال بالموليف انا كيعجبوني بزاف، دايرين لهم 1.39 €. هذا ديال لافوكا غادي يكون زوين. كاين هاد الزيت هذا اللي اول مره نشوفو. هذا ديال لو بان، الزيت ديال لوكاليبتوس. شي واحد حطو هنايا.
دو كذلك اديسيون ليميتي، خصوصا هذا فيه الريحه زوينه البنات، عجبتني هكا للصيف، الريحه منعشه بزاف. البير ديالو هكا بيري ديلايتس جيل بور بو سيش، داير 1.95 جو بونس ولا 2.19 مقدرش نشوف الثمن نيشان. لو جيل بور لو كور فيه الريحه زوينه، ولكن واش غير كي ادغاتي ولا بور بارفومي، فيه بحال الريحه د النعناع. 1.59. كاينه هاد الانسيكت سبراي هذا باش ما يقرصوكمش الحشرات جو بونس. شي مرات الهضره كتمشي ليا كاريمون. الوغ اف ار سواني ادوسي ابري لي بيكور، يعني حتى كتقرصوا. 1.39 اولا وي 1.39 على شكل بوماد. ديلانجيت ديو وايبس ديال العرق 79 سنتيم، فيها 52 وحده هكا، سورتو بور لي زيسيل جو بونس. بارفان ديال او دو تواليت، لا ماشي هذا، بياج دو لولو كاستانييت، هاد الماركه راه معروفه، ما عرفتش الثمن ديالهم. لقيت هنايا وحده محلوله، هذه زوينه، هذه شميتها ريحتها زوينه البنات، بور فام سكري، وهذه شويه مجهده على هذه، زوينين الصراحه والله. ما عرفت الثمن ديالهم، غادي نقلب عليهم. ها هما كاينين هنايا مي يا با لو بري، حطيتهم هنايا باش يبانوا. بالنسبه للعطريه اللي كتكون عند اكسيون، هاد الغيون كتكون فيه العطريه والماكله، ماجي كوب دو بويون، ما عرفتش هادو حلال، 1.99 اول مره يجيبوهم عند اكسيون، اول مره انا نشوفهم. كاينين هادو 1.99. كاينه لي صوص. كنظن غادي نسد الفيديو هنايا البنات، كنشكركم على المتابعه، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.